السلام عليكم، يلا بينا نعرف معلومة جديدة النهاردة. امتى بفصل حالة من على جهاز التنفس الصناعي؟ أول حاجة إن أنا سحبت غازات دم كويسة جدا، إن الاي بي جي بتاعتها مظبوطة. تاني حاجة إن الريسبيراتوري ريت في المعدل الطبيعي، البي اي بي والبيب وصلوا للمعدل الطبيعي. تالت حاجة إن المريض مش مزرق معايا ولا بياخد مجهود، بيعمل مجهود أثناء التنفس، معنى أصح المريض بيتنفس وهو مرتاح. أما بقى رابع حاجة معانا الاف اي 2، نسبة الأكسجين اللي داخلة للحالة المفروض توصل معايا من أول 30 لحد 21%.